كاين واحد الإحساس اللي غريب، وإلا ركزتي معايا غادي تكتشف أنه كيوقع ليك أكثر من مرة. كتكون إنسان عادي، كتضحك، كتهضر، وعندك ثقة في راسك، ولكن غير كتشوف شي واحد أو شي شخص معين كل شي كيتبدل. صوتك كيهبط، الكلمات تجول كيتحسبوا، وكتولي بحال إلا كتطلب الإذن باش تهضر. علاش؟ واش داك الشخص فعلا قوى منك، ولا كاينه شي حاجه اخرى ما بيناش؟ الحقيقه المشكل ماشي في داك الشخص، المشكل كاين في واحد اللعبه خطيره كيلعبها العقل ديالك بلا ما تحس. خليني نشرح لك. العقل ديالنا ماشي غير كيشوف الحاضر، راه العقل كيجمع الماضي كامل ديالك وكيستعملو باش يفسر اي موقف جديد. بمعنى اي واحد كيشبه ولو شويه لشي شخص كان في الماضي ديالك، دماغ كيربطهم مباشره. يمكن شي استاذ كان كيقمعك، يمكن شي فرد من العائله كان قاسي عليك، ويمكن حتى شي تجربة مريتي بها حتى لو كانت صغيرة ولكن خلات أثر كبير عليك. ودابا أي واحد عنده نفس الطاقة، نفس النظرة ونفس الأسلوب، راه دماغك غادي يصنفو خطر. وهنا فين كيبدا التغيير، ماشي حيت انت ضعيف، ولكن حيت دماغك باغي يحميك. كيقول لك اسكت، ما تعبرش بزاف، خلي الوضع يدوز كيف ما هو. لكن المشكل راه هاد الحماية كتخليك تخسر راسك بشوية بشوية. هذا الرقابة اللي كيديرها لك دماغك مع المدة كتخرج عليك. مع الوقت كتولي ما كتقولش الرأي ديالك، كتولي كتقبل حوايج وما عاجبينكش، وكتولي كتحس بأن الآخرين راه دايما فوق منك. دابا خدم معايا واحد المثال. تخيلوا معايا جوج ديال الناس عندهم نفس المستوى وعندهم حتى نفس القدرات. واحد دخل، نقول تخيلوا واحد دخل اي بلاصه مثلا، راه كيحس براسو عادي واثق في نفسه. الاخر دخل نفس البلاصه لكن كيحس براسو صغير ومهزوز داخليا. شنو الفرق بيناتهم؟ الفرق ماشي في القوه، الفرق في الصورة اللي كل واحد عطاها ليه دماغه على راسه. وهنا كنوصلوا لأخطر نقطة. القيمة ديالك ماشي اللي كيحددوها الناس، القيمة ديالك كتحددها انت من الداخل ديالك. ولكن راه إلا كان عندك برنامج قديم في دماغك كيقول لك انت ماشي كافي، انت راك ماشي مهم، خاصك تسكت، غادي تبقى عايش هذا الإحساس في كل بلاصة مشيتي ليها وفي كل مجمع كانوا فيه الناس. السؤال الحقيقي هو كيفاش تبدل هذا الشيء؟ أول خطوة هو الوعي. شتي ملي تحس براسك تبدلتي قدام شي واحد ولا شي شخص ولا في شي بلاصة، ما تهربش مع هذا الإحساس اللي كيجيك، ووقف وراقب. قول لراسك علاش دابا بالضبط كيجيني هذا الإحساس؟ اشنو اللي تبدل باش يجيني هذا الإحساس؟ وغادي تكتشف أن المشكل ماشي في الواقع لكن في التفسير ديالك ليه. تاني خطوة ديرها، رجع للسيطرة. سيطر على نفسك، حيث ماشي ضروري تجاوب أحسن جواب، ولكن ضروري ما تهربش. حتى إلا غير قلتي جملة بسيطة راه انتصرتي على داك الخوف. ثالث خطوة، درب راسك تقول لا. في البداية راه غادي تكون صعيبة وغادي تبقى تحس بالذنب وبالتوتر، لكن صدقني مع الوقت غادي تولي حاجة عادية بزاف. وحاجة أخرى مهمة
حبس تعطي قيمة كبيرة للناس كتر من راسك. وهادشي راه دائما كنقولو في الفيديوهات ديالي، حيتاش في الحقيقة راه حتى داك الشخص اللي كيبان قدامك قوي، عرف بأن راه حتى هو إنسان ضعيف، عنده مخاوف وعنده نقاط ضعف ديالو. لكن الفرق البسيط بينك وبينه هو أنه هو ما كيبينش وكيعرف كيفاش يبين راسو قدام الناس. في الأخير نبغي نقول لكم، أو نبغي نقول لك انت أو انتي، خاصك تفهم واحد الحقيقة اللي قليل كيهضروا عليها. الناس ما عندهم حتى قوة عليك حتى كتعطيها لهم انت. ملي كتآمن براسك طريقة الهضرة ديالك كتبدل، طريقة الوقفة ديالك كتبدل، وحتى الناس كيبدلوا اوتوماتيكمون التعامل ديالهم معاك. يعني المشكل راه ماشي في العالم الخارجي، المشكل في الصورة اللي دايرها على راسك. نصيحة، بدلها وغادي يبدل كل شي معك. خاصك تفهم واحد الحقيقة، الناس يقدروا يأثروا عليك غير إلا خليتي الباب مفتوح، وشفتي لا سديتي هذا الباب من الداخل تا واحد ما يقدر يتحكم فيك.